دعوة زينة مستمرة، الف شكر. استمر الكهرباء. اهو هم طفت الكهرباء. هيحول المولد، حتى الانترنت راح، حتى الانترنت. استغفر الله. علاوي علاوي، ها ايش تريد؟ ايش تريد هسه علي؟ طفت الكهرباء مولد حرام؟ لا شلون من حيحول؟ لا شلون يحول مولد؟ يعني عاطل المولد شلون حارة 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 أرقو المرقة شوي تشتغل والله نار، والله حسن نار. يا بنات خلي اقول لك الحشد الله يعني شو يسوي؟ واقف قاعد على الساتر وحار ونار، انت بالبيت وقاعد وتبريد ومبرد وش تطلب؟ والله اطلع عمي. بس شوف الحشيش شلون قاعدين على الساتر، حارة نار، ولا يوم ولا برد ولا حار، انت قاعد دافعون عليك، انت ايش تستاهل انت؟ انت شو تفرقنا بالحشد؟ حشد وحشد كله حشد، قال الحشد حشد حشد، حارة الدنيا حارة نار، مو قاعدين بالتواليد، قاعدين تواليد وفك كرفانات تطفى ليل ونهار عندهم تباريد وبلوى، انت شو تفرقون بالحشد؟ روح تو الحشيد حشيد حشيد، قاعد الحشيد حكى الحشيد حكى الحشيد قال حكى الحشيد قال الحشيد. بس شو تجي كهرباء نار على صارت. حشيد يا حشيد حشيد حشيد، ما يقعدون على التباريد، راح شوفهم قاعدين على التباريد وكرفون. راح طبعا. شلونك خالي؟ شلون صحتك؟ هلا بخالي، شلون صحتك؟ عاش من شافك عمي، شلونك؟ شلون صحتك؟ والله بخير. خالي شلون الحار وياك؟ زين الحار؟ مو حار عليك انت واقف على الساتر؟ شو ليش واقف على الساتر؟ تعال امشي طب الغرفة. اقعد وياهم ويا المجموعة. والله يا خالي الحار مهما يكون احنا نستحمل الحار. احنا جايين جهاد دفاع عن ارض الوطن، احنا جايين ندافع على عرضنا وشرفنا والمقدسات وحماية كل العالم. اللي ما عنده ارض شو يسوى له خالد؟ شو يسوى له؟ عم الحر يوقفنا ما يوقفنا، لا الحار لا البريد لا كله. انا اقول بس اقول شغله واحدة، الله يعين العوائل النازحين، الله يعين العوائل اللي ما عندهم كهرباء. يعني ما عندهم كهرباء شو يقولون؟ هم خطية، الله يحفظهم، الله ينصرهم ان شاء الله، والله يفرحهم. شلون ما فرحنا حررنا موصل، تحرير هالموصل يعني ما يوقفنا ولا الحر ولا البريد. واني يا الله دافع على ارضنا، يا الله ما يسوى له هذا. قلت له خالي شو يسوى؟ يا خالي انا ما يوقفني ولا الحار ولا البرد، خليني على الساتر واقف واحسن لي وانا فرحان ودافع على ارضي وشرفي والمقدسات وعلى اهلي. اهلي صار لي انا صار لي شقد ما شايف اهلي، صار لي شهرين ما شايف ولا اهلي ولا اولادي. حاضر بس انا ما اقدر اقعد يا جماعة، انا قاعد على الساتر احامي ارضي، هاي ارضي ترابي والمقدساتي يا خالي. بارك الله بيك خالي، وان شاء الله ترجع لاهلك سالم غانم، ورحم الله والدك. وهذا الحكي الكلام الطيب من الحشد الشعبي. وهسه نقول نحكي احنا نقول الله يحفظ الحشدنا المقدس، امن قواتنا الامنية، رد السريع، عصايب كتائب، الله يحفظهم، الله يحفظ الذهبية ان شاء الله بحق محمد وال محمد. والحار على قولة الحشد ايش قالها الجندينا؟ قال الحشد الحر ما يوقفنا، لا الحر ولا البريد، احنا نستحملين. اللي ما عنده ارض شي يسوى له ما يسوى له كل شيء. يلا شكرا للحشد والايدو وعين ابن الذهبي المانخو، هلا بالرد السريع الرجعة. اخرونا بيان الانتصار. يا روح رد الحيل، رد الحيل ويقاعي، يا عيني دمعي يروح، دمعي يروح بذراعي، انا المشيت الليل مثل الشات والراعي.